السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. آمين. آية number 156. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا. फिर से पढ़ें. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. والله يحيي ويميت. والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة. لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
लइलल्लाहि तुहशरून। फिर से पूरी आयत पढ़ें। देखें, ला इला नहीं है, ला इला है। अगर ला इला पढ़ेंगे तो मीनिंग बिल्कुल ऑपोजिट हो जाएगा। तो पूरे ध्यान से पढ़ें। लइलल्लाहि तुहशरून। तुहशरून। فبما رحمة من الله لنت لهم ज़ेर को सही से पढ़ें। ऊंची आवाज से। वलौ कुन्त फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बि लंफ़द्दू मिन हौलिक ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر फिर से فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين متوكلين फिर से إن الله إن ينصركم الله فلا غالب لكم फिर से وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون فليتوكل المؤمنون وما كان لنبي أن يغل फिर से ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة फिर से
يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون फिर से ثم توفى أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها أصابتكم مصيبة قد أصبتم
مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله يوم التقى الجمعان وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله فبإذن الله وليعلم المؤمنين फिर से وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم لو نعلم قتالا لاتبعناكم قتالا لاتبعناكم قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا
لو أطاعونا ما قتلوا الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا قتلوا फिर से الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا قتلوا फिर से सुने गौर से الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا لو أطاعونا لو أطاعونا ما قتلوا फिर से الذين से पढ़े الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين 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 फिर से قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين फिर से शुरू से इस आयत को पढ़ें الذين قالوا الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله